السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم التعليمية تعليمكم. الدرس الثاني في مادة التربية العلمية والتكنولوجيا، غازات أخرى غير الهواء. نبدأ الدرس. سأتعلم. تظهر في بعض الأحيان مادة سوداء على أواني الطبخ نتيجة وضعها على نار صادرة من بعض الأجهزة. قدم تفسيرا لظهور هذه المادة السوداء. هذا ما سنكتشفه خلال الدرس. النشاط الأول: أكتشف غازات أخرى. ألاحظ تماما في الصور 1 2 3 4 من الوثيقة الأولى. هذه هي الوثيقة الأولى وهذه هي الصور. سمي كل جهاز واذكر بأي مادة يشتغل. الصورة الأولى تمثل فرن الطبخ يشتغل بغاز الميثان، غاز المدينة. الصورة الثانية تمثل موقد غازي يشتغل بغاز الميثان. الصورة الثالثة تمثل جهاز التدفئة يشتغل بغاز البوتان. أما الصورة الأخيرة فتمثل ولاعة وتشتغل بغاز البروبان. لاحظوا أن كلها تشتغل بالغاز. ننتقل إلى النشاط الثاني. النشاط الثاني: أتعرف على الاحتراق التام والاحتراق غير التام. ألف: تفحص مكونات موقد بنزان الذي يستخدم في المخبر وكيفية اشتغاله. الوثيقة رقم 2. هذه هي الوثيقة 2. مبدأ وعمل موقد بنزان. لاحظوا هذه الوثيقة تتكون من صورتين، صورة على اليسار وصورة على اليمين. الصورة هنا على اليسار تبين مكونات موقد بنزان. لاحظوا هنا هذا الأنبوب يسمح بدخول الغاز، أما هنا فهذا منظم التهوية، وهنا دخول الهواء، وهذه الشعلة هي الاحتراق. المطلوب: اشرح ما يحدث إذا أغلقنا فتحة منظم الهواء. ماذا يحدث إذا أغلقنا فتحة منظم الهواء؟ إذا أغلقنا فتحة منظم الهواء فسيتعذر على الهواء المرور ليساهم في عملية الاحتراق. وقد قلنا في الدرس السابق أن من شروط الاحتراق وجود ثنائي الأكسجين وكذلك وجود المادة المحترقة. المادة المحترقة هنا هي الغاز. لاحظوا دخول الغاز. وثنائي الأكسجين موجود في الهواء، ويجب علينا أن نترك منظم الهواء مفتوح لنسمح له بالمرور. إذا منظم التهوية هذا هو الذي يسمح بمرور ثنائي الأكسجين لكي يساهم في عملية الاحتراق. فإذا أغلقنا منظم التهوية، إذن في هذه الحالة كمية ثنائي الأكسجين ستنخفض، وكمية الغاز يعني المادة المحترقة ستصبح أكبر بكثير من كمية ثنائي الأكسجين. إذن عند غلق منظم التهوية نمنع دخول الهواء اللازم لعملية الاحتراق، مما يؤدي إلى عدم احتراق كل الغاز الذي يمر عبر الأنبوب. إذن ما هو دور منظم التهوية؟ دور منظم التهوية هو ضبط كمية الهواء على حسب كمية المادة المحترقة خلال الاحتراق. تفحص الوثيقة 3. هذه هي الوثيقة 3. لاحظوا معي الوثيقة 3 تتكون من صورتين لموقد بنزان، موقد بنزان رقم 1، موقد بنزان رقم 2. موقد بنزان رقم 1 فتحة التهوية مفتوحة جزئيا، أما في رقم 2 فتحة التهوية مفتوحة كليا. السؤال: قارن بين لون اللهب في موقد بنزان المبين في الوثيقة 3. لاحظوا لون اللهب في موقد بنزان 1 أصفر اللون، بينما في موقد بنزان 2 أزرق اللون. ونكتب لون اللهب في موقد بنزان رقم 1 أصفر، بينما لونه أزرق في موقد بنزان رقم 2. ثانيا، فسر الاختلاف المسجل. إذن الاختلاف الوحيد بين الموقدين هي فتحة التهوية. في موقد بنزان رقم 1 فتحة التهوية مفتوحة جزئيا، إذن مرور كمية قليلة من الأكسجين. أما في موقد بنزان رقم 2
فتحة التهوية مفتوحة كليا، مما يسمح بمرور الهواء بكميات كافية. وهذا ما قلناه سابقا، هو نقص كمية ثنائي الأكسجين أدت إلى عدم احتراق كل كمية الغاز، يعني احتراق غير تام للمادة المحترقة. أما في موقد بنزين 2 هنا فالكمية كافية لإحراق المادة المحترقة، إذن هنا الاحتراق يكون تام. ونقول الاختلاف المسجل راجع إلى نقص التهوية في موقد بنزين 1 هذا، حيث نقص كمية ثنائي الأكسجين أدى إلى احتراق غير تام للمادة المحترقة يعني الغاز. أما في موقد بنزين 2 فكمية ثنائي الأكسجين كانت كافية لاحتراق تام للغاز أو للمادة المحترقة. ثالثا، كيف يمكن معالجة الخلل الملاحظ في أحد الموقدين؟ الخلل هو في موقد بنزين 1. يتم معالجة الخلل بإعادة ضبط التهوية والسماح بمرور الهواء في موقد بنزين رقم 1. إذن ما هي الأسباب التي تؤدي إلى احتراق غير تام؟ هو نقص ثنائي الأكسجين. نقص ثنائي الأكسجين في عملية الاحتراق يؤدي إلى احتراق غير تام للمادة. ننتقل إلى الصفحة الموالية. ج. قام إيديل بالتجربة الموضحة في مخطط الوثيقة 4. هذه هي الوثيقة 4. نشرح التجربة. يوجد صحن هنا به احتراق قطعة من الورق، لاحظوا هذا اللهب، هذه الأوراق تحترق، ثم قمع. هذا القمع موصول بأنبوب إلى قارورة، هذه القارورة بها سدادة هنا لمنع دخول أو خروج الهواء، والأنبوب يصل إلى عمق القارورة والتي بها ماء الجير، وفتحة أخرى للقارورة. ولاحظوا هذه الأنبوبة لا تصل إلى عمق الزجاجة، إذن لا تلامس ماء الجير، وهذا الأنبوب مفتوح من الاتجاهين، يعني خارج القارورة وداخل القارورة، بينما الأنبوب هذا فهو يلامس ماء الجير أو أدخلناه داخل ماء الجير. التجربة هي، لاحظوا هنا احتراق الورق، ثم هذا القمع بارد، لاحظوا هنا قطرات الماء، نلاحظ أيضا هنا فقاعات. المطلوب من ملاحظتك للنتائج، استخرج ما ينتج عن الاحتراق التام. لاحظوا أننا وجدنا قطرات الماء، إذن من بين نتائج الاحتراق التام ينتج الماء. كذلك لاحظنا وجود فقاعات في ماء الجير، إذن الفقاعات دليل على وجود غاز. كذلك نعلم من السنة الماضية من مكتسبات السنة الرابعة أن ماء الجير يتعكر بوجود ثنائي أكسيد الكربون، ولاحظوا هنا من الصورة تعكر ماء الجير، إذن هنا ماء الجير تعكر لوجود غاز ثنائي أكسيد الكربون. إذن نواتج الاحتراق التام الماء زائد غاز ثنائي أكسيد الكربون. ونكتب من خلال التجربة نلاحظ وجود فقاعات في ماء الجير، مما يدل على أن الناتج عبارة عن غاز، وتعكر ماء الجير يدل على أن هذا الغاز هو ثنائي أكسيد الكربون كما ينتج الماء، والدليل هو قطرات الماء هنا. ما تعلمته؟ الخلاصة: عند توفر ثنائي الأكسجين يتم الاحتراق التام كما رأينا في تجربة موقد بنزين ومنظم التهوية. توفر ثنائي الأكسجين يتم الاحتراق التام، وينتج عنه كما رأينا في التجربة السابقة هنا. في هذه التجربة رأينا النواتج، وينتج عنه بخار الماء. نتج عن الاحتراق ظهور بخار الماء، وبخار الماء من السنة الماضية نعلم أنه غاز، وبما أن القمع هنا بارد ماذا حصل؟ بعملية التكاثف تحول البخار إلى قطرات ماء. أيضا وثنائي أكسيد الكربون هنا لاحظوا الفقاعات، يعني الناتج غاز مع تعكر ماء الجير
يعني أن هذا الغاز هو ثنائي أكسيد الكربون. إذن عند توفر ثنائي الأكسجين يتم الاحتراق التام، وينتج عنه بخار الماء وثنائي أكسيد الكربون، ويكون اللهب أزرق اللون. أما إذا كان ثنائي الأكسجين غير كاف فيكون الاحتراق غير تام، لأن المادة المحترقة ستكون كميتها أكبر من الأكسجين. إذن هنا لن يكفي الأكسجين لإحراق كل تلك المادة، فهنا الاحتراق سيكون غير تام، وينتج عنه هباب الفحم، يعني دخان أسود اللون. كما قد ينتج غاز سام هو أحادي أكسيد الكربون، ويكون اللهب في هذه الحالة أصفر اللون. لكن هذا لا يعني أن في الاحتراق غير التام لا يوجد بخار الماء وثنائي أكسيد الكربون. يوجد أيضا من بين النواتج بخار الماء وثنائي أكسيد الكربون، لكن بكميات صغيرة، لأن غاز ثنائي الأكسجين لا يكفي لإحراق كل مادة. إذن باقي المادة سيتحول إلى هباب الفحم وغاز سام الذي هو أحادي أكسيد الكربون. أتحقق من تعلماتي. سمي مجموعة من الأجهزة التي تشتغل بالغاز وموجودة في منزلك: فرن الطبخ، سخان الماء، مدفأة، إلى آخره. سمي غازات أخرى تعرفها غير الهواء: غاز بروبان، غاز البوتان، غاز الميثان، غاز الأوزون، غاز أحادي الكربون، كلها غازات لا تنتمي إلى الهواء. ثالثا، ماذا ينتج عن نقص ثنائي الأكسجين أثناء الاحتراق؟ ينتج عن نقص ثنائي الأكسجين أثناء الاحتراق هباب الفحم وغاز أحادي الكربون، وهو غاز سام جدا. رابعا، كيف تعرف أن الاحتراق غير تام في الموقد الغازي الذي في بيتك أو قسمك؟ أعرف أن الاحتراق غير تام في الموقد الغازي عن طريق ملاحظة لون اللهب، فإن كان أصفرا فالاحتراق غير تام، وإن كان أزرقا فالاحتراق تام. وأخيرا هنا لأعرف أكثر معلومات عن الغاز الطبيعي والذي من خلاله تصنع الغازات التي نستعملها في الأجهزة المنزلية. وبهذا نكون قد أتممنا شرح الدرس الثاني في التربية العلمية والتكنولوجيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخيرا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو، ولكي يصلكم الجديد لا تنسوا الضغط على الاشتراك وزر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.